حمامات السباحة المخفيه في ولاية جيجل. اليوم جبت لكم trois piscines ما راحينش تندموا على الزيارة تاعها، تعوموا وتبكي. هذه ال piscine الاولى خاوتي، نطلعوا الفوق كاينين deux piscines وحايد خلاف، même les plages تاعها جايين حجر. شوف كي طيح فيه calme vrai صافي دمعه خاوتي. و en plus تلقاهم هكذا شغل مقسومين des plages صغار، سما كل جماعة عندها وين تريح خاوتي. كان شوف خاوتي من الاخر des plages تاع اليوم اللي راح نعتم لكم اللي يسميوهم حمامات السباحة، هذو spécial جماعة اللي يحبوا يبحروا في سبتمبر خاوتي. هكذا ما كانش الغاشي وهذا الجو والبحر دافي vraiment ما شاء الله. دوك نروحوا نديروا فيها جولة كيف كيف ونعتهم لكم بالتفصيل. من بلدية العوانة جيجل، اليوم المحطة تاعنا راهي قدام محطة البنزين اللي جاية في الخرجة تاع العوانة خاوتي. juste مور المحطة نلقاو هاد الهبطة صغيرة، تقاري طوموبيل تخليها à l'aise، juste caserne قدامها كاين poste تاع العسكر تما، ما تخاف ما والو. نهبطوا معاها الطريق، ما تكملوش معاها قد قد parce que تخرجوا زوج بيبان مسكرين، ça veut dire شتو كيما تاع مور البوطو بعد وين symbole. ندورو على هاد الطريق، نجيو الشط الشط مع الحيط ونكملوا معاها. هاد البلاصة vraiment خاوتي، شوف كي تكون فيها الخضوريه جهة الربيع، والله على بالك باللي تشوفها تحسبها طرف من الجنه، تبارك الله ما شاء الله. نكملوا معاها الطريق، كيما قلت لكم في la vidéo كاينين بزاف les plages بزاف، بصح حنا اليوم les nécessaires رايحين les piscines. ابا قرب المغرب وانا حاب نعت لكم هاد les piscines، activé شوية بالك نلحق. واش ça va؟ هيا كملناها footing. يلزم لقيت هنا يلزم نصور لكم. ال problème اني رحت ليها ب les palmes mais ما عنديش GoPro. الالام هذه جرية الالام. هذاك vraiment la plage هذه كلاسيها من les meilleures plages. أوه. يلزم نلحق قبل المغرب. هذه يا جماعة اللي تروح تبحر على 5 سبتمبر اجري من جري. باش نفوتو يا ربي، طلعوا على هذه. منا كيف طب منا نطلع نهبط هكا. الله يبارك. هذه piscine الأولى، الله يبارك. أني ننهج. هذه piscine الأولى، لكن نزيدو نطلعو منه نشوفو ال deuxième. هذيك عندك هذه هنا وهذيك هي هاي la meilleure. هذه vrai علامة. هذا يكون على 12 12 بان صافي على نيتي. Enfin لحقت هذاك، لحقت moins شوية les secondes. انتم هذا deux piscines منهم مليح. معليش ما بيبي. ايوه يا اخو. الراية حمراء، وهذو اللي تشوفوا فيهم هذو هنايا قبوره. هذاك هو مول البحر و la famille، ربي يرحمهم. هذو les piscines، وحده، زوج، وهذه واللي نعت لكم قبلها هذه هنا. المفيد خاوتي، اللي يجي هنايا ما يفسدش كالعاده. هاو مهس خماجك. enfin لحقت الدقيقة الاخرى. شوف كلشي تصودي ما شاء الله. هاك هذا، هاك هذا. vraiment اليوم كلشي تصودي مش normal، ما شاء الله تبارك الرحمن. والله غير vraiment مش عادي. لازم نبلاصي روحي، نلقى بلاصة الواحد ي profiter، يتامل في خلق ربي. علي كيف شقيت، بصح مش شقيتش على الباطل. trois piscines في الواعر. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله. خلاص جماعة، اللي تقول ما كانش بحر في سبتمبر ويضحكوا علينا كي ما رحناش في اوت، لا لا، عوموا في الحشر وحداكم. شوف الله يبارك، تعوموا تبكي. ثلاثة، زوج. المفيد مية خاوتي، ما ما في تنساوش سبتمبر تخليونا وتبقى في سبتمبر. abonné، commentaire، كاين واحد j'aime راح إذا للبحر عجبكم صبت المحتوى. عليه النو من هاد وداروا الولايات ترند. نجم الأربع سبتمبر اللي ما راحش ولايات، للبحر خمسة وراها. اللي ما راحش في دوك اوت. à chaque fois نحط فيديو. اسمح لي. شوية دعم. ليك وتفرج ما شاء الله. وبارك الله فيك.